السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. وصلنا للشابيتر 7، التتمه ديال الفيديو اللي كنت درت لكم على الكيستيونير دو شاك شابيتر. كل شابيتر من لا بواط ا ميرفي غادي نديرو عليه كيستيونير. دابا وصلنا للسبعه ديال لي شابيتر. شفنا لي شابيتر كاملين و درنا ليهم كل واحد الاسئله والاجوبه ديالو، ناقشنا الاسئله وناقشنا الاجوبه وكيفاش حتى حصلنا عليهم، باش نهار الامتحان ان شاء الله نمشيو مبريبارين. بمجرد انكم غتشوفوا لي فيديو ديالي وتتابعوهم فانا متاكده انكم غتستافدوا. وبطبيعه الحال اذا استفدتوا ما تنساونيش بجيم، ما تنساونيش بابوني واكتيفيو لي نوتيفيكاسيون باش يوصلكم ديما الجديد ديالي. وغادي نبداو كما العاده، غادي نقراو الاسئله ديالنا وغادي نحاولوا نجاوبوا عليها، نحاولوا نناقشوها. انا كندوز بعجاله وكنعطيكم داكشي اللي خاصكم تعرفوا على كل شابيتر باش ما نطولش عليكم. ديجا ما بقاش لكم الوقت، فاللي مازال ما شافش لي فيديو يمشي يشوفهم، مازال ما راجعش يمشي راجع. غير بهاد لي فيديو اللي حطيت لكم راه حطيت من شابيتر واحد، دابا راه وصلت لشابيتر 7 ومازال غادي نحط الكماله. دونك اي اسئله موجودين هنايا في هاد لا فيديو فهم كيهضروا على شابيتر 7 والاجوبه ديالهم كاين في شابيتر 7. Donc, on passe pour lire la première question. سؤال الأول تيقول: Qu'est-ce que les femmes avaient acheté pour العاشورة؟ يعني شنو خداو العيالات ولا النساء بمناسبة عاشورة؟ واش خداو دي طامبوران، واش خداو دي طامبال، واش خداو دي داربوكا او بيان دي طامطام؟ فهادو كاملين دي انسترومون دو ميوزيك ولا هما آلات موسيقية كياخدوها الدراري وبيان البنات في عاشورة، كيفرحوا كينشطوا كيغنيو. هادو هما التقاليد ديالنا والعادات. دونك شنو خداو لي فام؟ خداو دي طامبورا اللي هما دوك الدفوف. هادشي اللي خداو العيالات. pour la deuxième question سؤال ثاني: quel jouet acheta معلم عبد السلام à son fils؟ يعني شنو هو اللعبه اللي خدا المعلم عبد السلام للابن ديالو سيدي محمد؟ واش خدا ليه une flûte, un petit chariot et une nouvelle trompette, ou bien une nouvelle flûte, un tambourin et une glace ronde, un tambour, un petit chariot et une nouvelle trompette, un tambour, un petit harmonica et une nouvelle trompette. هادوك كامل اللي قريت دابا هما دي جوي لعاب. واش خدا ليه فلوت هي هذيك الناي، وشاريو واحد الكريريسه الصغيره، اون نوفيل ترومبيت هو داك المزمار. دونك واش خدا ليه اون فلوت ولا ان طامبوران واحد البندير، وديك الفلوت هي القصبه ديال لي جوي، و اون غلاس غوند يعني واحد لا غلاس اللي هي مدوره. دونك هادو اختيارات كاملين، وحنايا خاصنا نركزوا ونشوفوا شنو مذكور عندنا في شابيتر 7. قال بلي الاب ديالو خدا ليه ان طامبور او ان بيتي شاريو اي اون نوفيل ترومبيت. هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الثالث كيقول: كيل انسترومون دو ميوزيك افي زينب؟ يعني زينب شنو هي الاله الموسيقيه اللي كانت عندها؟ واش ان مينيسكول مزمار، ان مينيسكول فيولون، ان مينيسكول رباب، ان مينيسكول طامبوران؟ هادو كاملين هما الات موسيقيه. حنا خاصنا نركزوا شنو مذكور وشنو خدات زينب. حتى هي كان عندها ان مينيسكول طامبوران يعني واحد البندير اللي هو صغيور. Quel instrument de musique معلم عبد السلام avait-il offert à son fils؟ شنو هي هذا سؤال كيتعاود جو كخوا. دونك شنو هو الانسترومون ولا الاداه الموسيقيه اللي هدا معلم عبد السلام الابن ديالو؟ واش هدا ليه اون فلوت، اون ترومبيت، اون هارمونيكا او اون كلارينيت؟ كما قلنا هدا ليه اون ترومبيت. في هذا الشابيتر تذكر واحد السميه ديال الصديق ديال سيدي محمد، ذكر سميت حموصه. دونك خاصنا نعرفوا شكون هو. السؤال تيقول: كي حموصه؟ واش ان كاماراد دو جو دو سيدي محمد، ولا ان ابرونتي دو ليبيسيي دو كارتيer، ان كاماراد دو كلاس دو سيدي محمد، ان ابرونتي دو معلم عبد السلام؟ واش هو واحد الصديق ديال اللاعب اللي كيلعب مع سيدي محمد؟ واش هو متعلم ديال ليبيسيي ديال الكارتيer زعما ديال مول الحانوت؟ واش هو داك الدري اللي خدام مع مول الحانوت؟ او بيان صديق قسم ديال سيدي محمد، ولا هو لابرونتي دو معلم عبد السلام؟ لابرونتي دو معلم عبد السلام قلنا هو دريس لو تانيو. دونك غيكون ان كاماراد دو كلاس دو سيدي محمد، هو تيقرا مع سيدي محمد، الصديق ديال سيدي محمد. شنو كان الاسم الحقيقي ديالو؟ كيل ايتي لو فري نون دو حموصه؟ شنو سميتو الحقيقيه؟ واش عزوز براده، او بيان حسن خالدي، عزيز شرايبي، او بيان دريس علامي؟ شنو هو السميه الصحيحه ولا الحقيقيه ديالو؟ سي عزوز براده. كان سميتو عزوز براده ولكن تعيطوا ليه حموصه.
La question suivante كتقول quel travail attendait سيدي محمد au مسجد. شنو هي الخدمه اللي كانت كتسنى سيدي محمد في المسجد؟ شنو خاصو يدير؟ واش لافي لو سول دو لا سال، واش خاصو يمسح ويغسل لو سول الارضيه ديال القاعه، ولا خاصو دغيسي لا طابل بور دي سيرج، ولا خاصو يعمر الطابله بالشمع، ou bien découper des mèches pour les lustres، ولا يصايب دوك الفتلات ولا الفتيلات اللي كيشعلوا بهم تيشعلوا بهم كيضويو بهم، ou bien passer les murs au lait de chaux، ولا كان خاصو يدوز الجير البيض على الحيوطه. دونك الجواب الصحيح هو découper des mèches pour les lustres، خاصو يصايب الفتلات ولا الفتيلات باش كنستعملوهم باش كيضويو باش كيشعلوا العافيه. دونك هذا هو الجواب الصحيح، هذه هي المهمه ديال سيدي محمد. Quelle récompense Lalla Kenza a-t-elle donné à Sidi Mohamed pour lui avoir apporté la menthe؟ سيدي محمد سخر لاله كنزة وجاب ليها لا مونت يعني النعناع. شنو هي الهدية ولا شنو هي لا ريكومبونس يعني باش جازاتو؟ واش une poignée de grains de tournesol ou bien une poignée de grains de chêne, une poignée de pois chiches, une poignée de grains de sésame ou bien de l'huile d'olive à offrir au maître de l'école. Ça veut dire واش عطاتو واحد الحفنه ديال لو غران دو تورنسول يعني داك البذور عباد الشمس، ou bien واحد البوانيه ديال البذور ديال البلوط، ou bien البواشيش اللي هو الحمص، ولا عطاتو البذور ديال لو سيزام اللي هو الزنجلان، ولا عطاتو زيت البلديه باش يعطيها الاستاذ ديالو ولا لو ميتر ديالو في ليكول. الجواب صحيح كانت عطاتو واحد الحفنه ديال لو غران ولا ديال بذور سمسم الزنجلان. في هاد لو شابيتر تذكر الاسم ديال سي عبد الرحمن. دونك كي سي عبد الرحمن؟ شكون هو سي عبد الرحمن؟ واش لو كوافور، واش لو مارشون دو جوي، واش هو كوافور حلاق ولا تيبيع اللعاب، ولا المقدم ديال مولاي دريس، ولا الفقيه؟ دونك عبد الرحمن هو كوافور، المهمه ديالو سي ان كوافور. السؤال الموالي كيقول pourquoi le narrateur n'aimait-il pas سي عبد الرحمن؟ ما كانش كيبغي سي عبد الرحمن لو ناراتور، كان كيكرهو. pourquoi؟ واش لو coiffeur avait des mains moites، واش لو coiffeur ne savait pas raconter des histoires، يعني واش هاد الكوافور كانت يديه دي مان موات يعني فيهم ريحه العرق، واش حيت لو كوافور ما كيعرفش يعاود دي زيستوار، ولا لو كوافور serait chargé de lui pratiquer une saignée، ولا حيت كان متكلف باش يدير ليه الحجامه. دونك براتيكي اون سينيه هي الحجامه اللي كان لو كوافور هو اللي كيديرها. واش لو كوافور سوري شارجي دو لا سيركونسير، يعني واش هو اللي غيتكلف بلا سيركونسير ديال الدراري، صافي دير تيطهر الدراري. دونك هذا هو السبب اللي خلاه سيدي محمد كيكره هاد الكوافور سي عبد الرحمن. وسؤال واحد اخر كيقول كي سيدي احمد؟ واش هو لو فيس ديال الحاج علال الشرايبي لو مارشون دو تي، واش هو ولد الحاج اللي كيبيع اتاي لو مارشون دو تي، ولا ولد الحاج العربي عماره لو مارشون دو تي، ou bien لو فيس ديال الحاج عزوز براده لو مارشون دو تي، ولا لو فيس ديال الحاج علي العمراني لو مارشون دو تي. دونك هنا عطاونا اسماء مختلفه باش حنا نعرفوا الاسم المناسب ديال سيدي احمد. دونك شكون هو ولد الحاج علي العمراني لو مارشون دو تي اللي كيبيع نيت اتاي. السؤال الاخر كي سيدي احمد اليتيل ايبوزي؟ دونك هاد سيدي احمد شكون غادي يتزوج؟ واش لا في دو سي عمر لو نوتير، واش لا في دو علال لو جاردينير، ou bien لا في دو مولاي العربي لو بابوشي، لا في دو سي عبد الرحمن لو كوافور؟ واش بنت سي عمر لو نوتير يعني النوتير اللي كيدير تيقوم بتوثيق دوك العمليات القانونيه هو اللي كينوطيها، ou bien لا في بنت سي علال لو جاردينير اللي خدام في الجرده، ou bien لا في ديال مولاي العربي لو بابوشي، ولا بنت سي عبد الرحمن الكوافور. دونك غادي يتزوج بلا في دو سي عمر لو نوتير. فهادشي مذكور عندنا في شابيتر 7، وهادشي اللي حكيه لينا لو ناراتور وجا على لسان سيدي محمد لو ناراتور. هادو اهم احداث اللي طراو في شابيتر 7، حنا تعرفنا عليهم عن طريق الاجابه على كاع هاد الاسئله اللي وجدت لكم. نتمنى تكونوا استفدتوا. Merci pour votre attention. نتلاقاو في لا بروشين فيديو اللي فيها شابيتر 8.